بعرف هالأسبوع عملتكن حملة يقطين، خلينا نكمل هالسلسلة بشوربة غير شكل. حطيت يقطين وجزر وبصل وثوم وحتى بندورة صغيرة لتعطي هيك حدة ونكهة، رشة ملح وفلفل أسود وشوي من جوزة الطيب، وأكيد زيت زيتون. بنحطن على صينية وبنبعتن على الفرن ليستووا ويتحمصوا، والريحة ما بدي خبركن. هيك بدي اياهم كرملين شوي ومنهنهين على الآخر. بننقل الخضرة على الطنجرة وبنغمرهم بمرقة الدجاج أو اللحمة أو الخضرة اللي انتو بتحبوها. بنهرس كل شي بالخلاط ليوصل القوام كريمي وناعم. بعد ما طحنتن برجع بغليهم دقيقتين تلاتة ليمتزجوا النكهات سوا، ومن بعدها ببلش عدل السماكة، بزود مرقة قد ما بدي ليوصل للقوام اللي بحبه. وقت التقديم منزين بشوي كريمة وبذور اليقطين محمصين، وهيك صارت جاهزة، بتدفي القلب والبيت كله. وألف صحة وعافية.